نطبل لهم على راسهم. غلق عليا الباب، غلق عليا الباب، واحد ما يسلك اليوم، ما كاش اللي يسلك، ما كاش واحد يسلك، كاش واحد يسلك، ما كاش اللي يسلك، لانهم كببل هادو. مليح ليهم كي تعفسلوا على راسهم، مليح ليهم. والله والله ما تقدرش تدخل روحك كي تشوف واحد رخيص هكا يتسقل، على بالك باللي رخيص هو، وتشوفه يعفسوا على راسه، تقول هذا رخيص، الله لا الله لا يهز عليه، خليه لانه رخيص رخيص. بصح كي تشوف واحد راجل قدام منا، انا تقست بالموس على جال الرجال، كي يشوفهم يتحقروا تغيظني، عمري ندخل روحي تقست بالموس، normal. واحد راجل ما يهمكش. بصح كي تشوف واحد رخيص رخيص، خليني نطبل له على راسه، خليني نعفس له على راسه، لانه رخيص ما يسواش. واش حندير له انا؟ اللي معانا مليح رانا معاه مليح، خويا هو donnez-moi câlin، les bisous magiques، تتحير. ولكن تكون رخيص وطحان، الله لا يهز عليك، لانك رخيص عياشي. كاين عياشه ناس ملاح، يعني ما نكذبوش، هم طلعوا معانا، يعني عياشه ناس ملاح، يدافع على بلاده من حقه، يقول الله يبارك في عمر سيدي ويضربها بكب عرايس من حقه، ولكن تلقاه ماشي رخيص شويه، تلقى عنده شويه. ولكن كاين واحد الفئة من العياشه كببل، كي تقول رخيص قليله فيه، ما تهبطش في ال premier rang، يهبط في ال troisième rang تاع الرخص، لانه رخيص ما تقدرش تفهمه، ما تقدرش، كبول. واش راح دير له يا اخو؟ ما عندك ما راح دير له، ما عندك ما راح دير له. خليني نطبل له على راسه وعلى راس محمد السادس، لان هادوم يجيبوا له في السبان. علاش يكرهوه؟ يكرهوا محمد السادس وما يلقاش اللي يطبل له على راسه، يجي عند طارق، يجي عند طارق يستفزو، يطلع في واحد les lives هكا يستفز الجزائريين، باش الجزائريين شكون هو له في السيبله؟ حميد شاسيس، اروح لهنا جيب لي خدك وارواح صفق له في وجهه. bien هو هذاك الكبول هذاك يقول لك لقد اسبجقتني يا مولاي، وانا راني هنا، انا واحد يكره محمد السادس يجي يستفزني، راني واجد ديما بانو كانو، انا ديما داير روحي à terre. تحب تطبل على راس محمد السادس on est là، تحب تطبل عليه من عليها شكون؟ عمي بكبوكه الاول، راني هنا. Mais c'est pas possible، mais c'est trop. هادو خاوتي، هادو ما نوصي الجزائريين، انا نوصي الجزائريين خاوتي ولاد بلادي وبنات بلادي اكيد، كي تشوفوا عياشه طالع فيه قاس ويطيح ولا تشوفوا، يا تلقاها، شوف، يا تلقاها في اوروبا عايش la banque وما يهموش ولاد بلادو الكببل هادوك، normal يجي يستفزك باش انت تطبل عليهم كاع، ولا يكره محمد السادس ويكره العائلة الملكيه، يجي يطلع الجزائريين يستفزهم وما على باليش انا يسبهم. ولا الجزائري وشنو يدير؟ ردة الفعل تاعنا وشنو هي؟ اللي هي سياسة الردع، الجوز تأكل بالأخضر واليابس، حار وحلو، جوز تجزهم كاع. هو تما يستنشق يقول لك اوه سليمان او بيسي حال، وحنا رانا هنا، حنا on est là. اي واحد يحب يطبل على راس محمد السادس يجي هنايا، وانا واش ندير له في البداية؟ الله يبارك في عمر سيدي، ونضربها بشبايكه سباحة فراشه direct معاها، مع الله يبارك في عمر سيدي، سباحة فراشه على يدو تشبك له direct. انا هنا افتتاح ولا الخاتم تاع شخو تاع شنونو مازال كالمة واسيف ودهم بدينا، هادهم بدينا، مازال هذه في الخيط نختموا بها. هذيك موسكوتشو، الدنيا بلا موسكوتشو عيشها صامتة، عندك الحق. موسكوتشو مازال شوية، مازال غنطلعو هاد live، يجي commenter لي دائما يسبني يستفزني، calme-toi او في القهوة شد يدك. السلام عليكم. السلام عليكم. سلام. ça va لاباس؟ بخير. انت راك في القهوة، عندك ضجيج شوية. ما تسمعنيش؟ راك في القهوة، c'est pour ça. اخرج على الغاشي، خرج على الغاشي وليد عمي. سلام صديقي، اخرج على الغاشي وليد عمي، اخرج على الغاشي، عندك الضجيج شوية، c'est pour ça ماكش تسمع فيا، عندك ماشي عندي. دابا مزيان؟ اودي خرج، اخرج للطريطوار، اخرج، خرج لبرا، اخرج. راك خرج. دابا؟ قطع الطريق، قطع الطريق مليح شوية، من ما كاش الغاشي خويا، اسمع الغاشي هاراج. دابا. راحت له connexion. جبد شويه، زيد جبد شوية اخو، والله غير عندك الضجيج وليد عمي. زيد جبد شوية على الغاشي، جبد شوية على الغاشي واهدر خو. ما تسمعني دابا؟ لا لا لا، نسمع، بصح عندك الهراج بزاف، فاك بالقهوة بالك ولا اك في القهوه، واقيل جاب لي ربي. هكاك. يا اجبد شويه، اوه عندك الهراج يا اخو. حيت انت كنتي داير الهراج في ال live، هذاك الشيء علاش. لا، موسيقى، انا حبست الموسيقى، راني calme-toi، asseyez-vous، راني في الدار طالق روحي، فهمت؟ يا انت راك asseyez-vous déjà، انت asseyez-vous déjà انت. معليش يا اخي، معليش. شنو هو الموضوع؟ شنو هو الموضوع؟ الشيح، انا نحكو على الشيح، تعرف النبات، نبتة الشيح الواش مليحه؟ تسب الملك؟ لا. مانيش نسب في الملك، راني نحكي على نبتة الشيح وكيفاش الفوائد تاعها. شوف، انا بالنسبة لي ما حدك تسب في الملك وانت تزيدني قوه، فهمتيني؟ كيف قال لك تبون تنفخوا الروايد، بغا تسب سب، سبق هو الاول اولا. خويا وش بيك، خويا وش بيك يا خويا، وش بيك؟ calme-toi خويا، علاش راك مقلق؟ شوف شوف، ما تقول لي. calme-toi برك دقيقه، بلا عقل يا خويا، بلا عقل بلا عقل، ومرحبا بك منين معانا انت من المغرب، واهدر خويا ونسمعك وقول واش تحب. ها؟ ما تسمعنيش. خويا روح flexi connexion في تليفونك ودخل للدار، ريح، دوكا البرد والشتاء، مريح في القهوه، وانا قطعتك الطريق، قلت لك خرج من القهوة وقطع الطريق. يا خويا تحبلوني. ها شفتوا خوتي، هذا هو اللي كنت نحكي اليوم، ما عندوش مقلة، ما عندوش باش يفليكسي في التليفون، يروح للقهوة يشري قهوة ب 2000 فرنك ويتشرق connexion من نهار العشية ويسب في الجزائر، وهذا كل دقيقة يسبني. هذا ال commentaire طلعته exprès كيما يقولوا. وش بيك، وش بيك العياشي لهذه الدرجه؟ انت في قهوة سارق connexion جاي تسب الجزائر. Mais c'est trop. حنا 150 الف تخرف بها connexion، جري ونجري والهضره باطل و les messages وعيط، استغفر. دوك حنا ما بوش حشا يهضر. عندك فاميلتك في زوحل يعطوك les unités تاع الزوحل تعيط لهم. جاي هنايا تسرقوا connexion من القهوة وتجوا تسبوا الجزائريين. عيب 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 العياشي، عيب عيب على حتى اللاعب زك هكا على اخر زمان. باين كبير انت في الكرزي تاعك، باين باللي كرزي تاع حمار ماشي تاع بنادم، من ناهيق بزاف، ناهيق ناهيق عاش الملك. الكرزي تاعك ولا خشين، باين باللي كبير في العمر. جد لو كان اللعب زك على اخر زمان، ها ما احشم على روحك، احشم احشم كبير احشم، كما قال الوهراني ذاك البران هذاك، احشم احشم. من ناهيق بزاف. سمعتوا الكرزي تاعو شغل يهدر في روقاره، عنده كرزي قد هاك، الله يبارك في عمر سيدي، الله ديما يقاطع للملك وعاش الملك. ولا كرزي تاعك تاع بغل باش اللعب زكان على اخر زمان. روح بابا وليدي، روح flexi في تليفونك وروح، روح ما تجيش عندي انا، ما بالك زيد تجي عندي حتى اللعب زيك على اخر زمان. احشم على روحك، احشم احشم. ها اكو شاهدين يا اخي، اكو شاهدين. هذا ديما هذا كون طالع فيه قاس نكون يدخل يبدا يكون يستفز فيا، يسبني كدا منا، نقول معليش خليه يهضر، خليه ما استفزونيش، اللي كبار عليه يستفزني هذا البوجغللو. ها هو سارق connexion من القهوة، واش راح دير له هذا؟ واش راح دير له دوكا؟ ها واش راح دير له هذا؟ هاكو شفتو غير موسكوتشو. من بعد الموسكوتشو راني نطبل دوكا، ما تبعتوليش دوكا، تبعتوليش كي يكون انا نحوس على ما تجوش ليه كم يبعتولي غير اللي تقول الخت هدنا ليه انا زل عليك. ماشي دوكا اللعب، ماشي دوكا، دوكا وقت التطبال. ها سمعتوه خوتي، الكرزي تاعو باين باللي كرزي تاع براح يا. هذا علاش نقول لكم علاش الكرزي تاعو غلاط خشان من هذيك الله يبارك في عمر سيدي وعاش الملك، ولا كرزي تاعو قداك شاد كاع رقبته، وتجي عندي هنايا وسارق connexion من القهوة وديما تستفزني وديما تسب الجزائريين. احشم احشم، ولا كيما يقولوا الوهرنا قود غادي كينا. هاك حاب نقول لك قود غادي كينا، احشم. الناس جوري كيما هذا ما نسحقهمش انا يجوا عندي، على بالك ما نلعبش يا ما نلعبش القنيدلات، ما نلعبش، راني نطبل دوك. والله غير مشكلة، قسما بالله غير مشكلة. نطلعوا الجزائر دوك، نطلعكم شبيبة، نطلعوا بالواحد. تهبلوني الزحي. السلام عليكم طارق. دخل فيه ثلاثة وهران. واش خويا مرحبا سلامة. ال train تاع العفرون. ما كانش les arrêts حتى الاغا direct. طارق هذا البراح هذا يدير الحلقة في مراكش، في البلاصيطه تاع مراكش. يدير الحلقة ويا تما. سنين ويا سنين ويا سنين. ايوا. مشكلة مع الشعب هذا. اي الله يحفظك طارق، والله الله يحفظك خويا. الله اقسم يرحم لك بالله. انت راك مستبنشق يا اخي. والله لاني نضحك من قلبي والله. هذاك هو هاي هموني ولاد بلادي انا كي راهم. نقول لك حاجة، الضيقه تروح عليك. الحمد لله ça fait plaisir نحرشوا بهم ونضحكوا كاع. يا ودي شوف نقسم لك بالله الا شوف فرح وسرور كاع. ça fait plaisir ça fait plaisir يا خويا، الله يعطيك الخير ان شاء الله. الله يسترك طارق، وربي يخلي لك الميمه ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. والله الا رانا ندعو لك، والله العظيم لاني ندعو لخويا والله. هذاك نقسم لك بالله لا نبغي خويا والله العظيم. دعاوي الخير ومرحبا. واو وتحية الجزائر والله يرحم الشهداء. الله يحفظك طارق. وواحد المثل يقول فاقد الشيء لا يعطيه، مساكين ما عندهمش ثورة، ما عندهمش شهيد، الله يحسن العون. بوشون ما قلبوهش مساكن جدا. ربي يحفظك طارق، زلجني زلجني. هاي الهضرة بابا وليدي، بابا وليدي كيف زلجني، لان الزليج جزائري، الزليج راهو جزائري يا دار عمي. ولاد الكابرانات دايرين ضل في les domaines. هاي طلع مرا وراجل، مرا وراجل، وهي تحت تبان. فهمتني جميعا. مرحبا صابرينا maman، je t'embrasse maman. كي راك؟ maman توحشتك والله توحشتك. الخدمة راني نخدم بزاف. ربي يعاونك ان شاء الله. حم والديك. يا بغيت نقول لك هضره. تعرف وين راه ميسي ميمي سيس؟ يقولوا في باري، راهو في باري. لا راه في دبي. راح ماشي راح كان راه في دبي، راه في واحد ال magasin de luxe يحوس ويشري القش، يشري les affaires de clown تاع ال clown، شكي يلبس كي ال clown. تما هو ما بقالوش هو كبير في العمر، وزيد مريض، ويزيد مشكلة، يزيد يتنزه بابا نوال. راه في دبي مشكلة والله غير مشكلة. شافوه في دبي. عندي la famille، لا عندي la famille شافوه. رسمي هو ب les gardes du corps تاوعه. احكي مليح اخويا، حميد شاسيسه ويتنزه بابا وليدي. وهما راهم دايرين كي يقولوا هو سارق، وصاحبنا اللي طلع سارق connexion من القهوة وجاي يسبنا. voilà ما شفتهاش ولا ما شتاني داخله من الخدمة، درت هكا شفتك قلت لك. وهما مساكين يديروا الكره على الحليب، ما كاش الحليب عندهم في المغرب. voilà. مشكل هو يشري في les magasins de luxe، les magasins في الحوز ما لقاوش خيمة يسكنوا فيها، داتهم كاع الريح، خيمة ما لقاوهاش. زعما محمد سي c'est sûr، محمد سي c'est sûr راه، parce que عندي واحد فاميليا راه تماك في دبي، قالها لي شافه le magasin de luxe il fait les courses تاع نوال. واه باينة، وبابا ما يديرش بابا نوال، هو بابا نوال. انا ما نديرش تجوز عليه العربة ويرمي له cadeau. هاك بابا وليدي. انا في شحال عين شوف عين شوية كون في الخدمة ندير هكا نلقاك نزيفط لك ورده ولا نعاود نمشي نخدم. تجي تريحي معانا وتستبنشقي، هذاك هو الصح. واه ولا لا راك منزهنا حق ربي، c'est bien. دايلي دعوة الخير، دايلي دعوة الخير. Oui والله العظيم كي نصلي ندعي لك والله العظيم. bien sûr bien sûr راكي ولدي والله العظيم. راك خارج فيهم. انا زعما بغيت نقول لك هاد la nouvelle رسمي تقدر تقول لهم حصري scoop direct من عند ماما direct. قالت لك سيس هذا حميد شاسيس راه يتنزه، ما راش في باري، ما راش في باري، في دبي مازال ما راحش لباري، ما هو في دبي ويستفنشق وطالق روحه ويعرف voilà، يقضي يشري صوالح تاع نوال و les gardes du corps مدورين به. اسمع اخويا اسمع، ولا ماكش تسمع؟ ما يسمعش يتجاهل، لا يغلق ودنه. قول له راكم ديروا الكولا تاع الحليب، ما كاش الحليب، y a pas de lait عندهم، دايرين الكولا ماشي تاع الحليب، هما ما يشربوش حليب، هما كاع تاع اتاي. قولي له اتاي كاش سفنج كاش حبه مسمن، قال لك y a plus de lait. وعا نقول لك حاجة حاجة واحدة اخرى نسيت، كنت غادي نقول نسيت والله لا نسيت. واحد المغربي تاع قالنا انا كي نروح المغرب ناكل عيل الحوت، قلنا لا علاه؟ قال لك حاشاك يذبحوا الكلاب يديروهم خرفان ويذبحوا الحمير في les restaurants. هذه قال قالها لك لي سلطان البارحي. حق ربي لا بصح قال لك الناس عيدت بهم، هما ما كلاوها حميس ولا طاجين الزيتون ولا voilà قال لك في ولا les يا ودي الناس عيدت بهم ماما. voilà قال لك الناس بدات يقطعوهم، تعيد. قال لك يقطعوهم، قال لك زعما ما يعلقوش الكلاب ويعلقوا يقولوا لهم هذا خروف يديروه في الفريجيد. خروف طيب على الفوار يقول لك. وحاشاك الحمار le bœuf يبيعوا لهم. هذه عاود قولها، c'est la vérité، رسمي هذه رسمي. اسمع خويا، كلاوه viande hachée كلاوه. Les sangliers ما على باليش، عاد تقول لك les sangliers وحده كتبت ما على باليش، بصح الحمار قال لك والكلاب قال لك راهم يذبحوهم ياكلوا normal الغاشي. اسمع بابا وليدي، واه اسمع واه اسمع واه. اسمع، فيها خير ان شاء الله، فيها خير ماما، فيها خير. هيا فيها زلجني خير. خويا، الله زلجني يحفظك. زلجني ولدي، الله زلجني يعطيك الزليج تاع الخير. الجزائر، تاع الجزائر زلجني. لازم تكمليها هكذا ماما، هكذا. زلجني. لان الزليج جزائري، لان الزليج ça va. خوتي اللي راكم هنا شحال 300 واحد، الله يبارك ما شاء الله عليكم. هذا العكس، هذا لو هذا العكس، هذا لو يدير ديروا له abonner، والله ما تندم كي تدخل ال live تاعو، والله. ومصغرجان متربي قاري ما شاء الله، عاقل، بصح يدير مواضيع شابين والله يا خوتي. ماشي زعما نقول لك non، هذا لو كتب هاو يمد في الورود واسمه العكس. اكتب اكتب خو اكتب، c'est bon c'est bon c'est réglé، اكتب برك، اطلع اطلع معايا كيما قال لك، اطلع معايا خير وخير والله. غير ما شاء الله يا خوتي قسما بالله، وماشي زعما اطلع حبيبي، اطلع اطلع اطلع. انسان oui انسان كي تقول لي يا خويا مدرسه الجزائرية وش مدرسه الجزائرية، نقول لك oui مصغرجان يا خو، ليا شرف، انا نتشرف كي عندي وليد بلادي هكذا قسما بالله. طارق العزيز. خويا العزيز، ça va لاباس؟ خويا ربي. bon الله صباح ربي خويا، هايل. live في القمه. والله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله خويا. ربي يحفظك والله. يا خويا انت وهو أنا نفرح كي نشوف. كامل. لا بلا مزيتنا، بلا مزي، كي نشوف وليد بلادي هكا ندعمو بلا مزيتي وندخل فيه منا باش نقدر ربي ندعمو. على والله. بالك شوف، نقولها بصراحة قدام الناس، شوف لو كان ماشي انت اليوم ما يطلعش ال live وما نصيدوش جيلو هذاك، عباك جيلو هذاك الملحد واحد من الريسان الكبار صيدناه اليوم، كي جيت انت طلع ال live صيدناه. برافو. يا لا خويا. انا partager لي برك، غير تفتح partager لي نكون معاك. ربي يحفظك يا نكون خويا. معاك و ça fait plaisir والله، غير والله ماشي في وجهك، والله غير نفرح كي نشوف وليد بلادي هكا متربي ويعرف يهضر ومدرسة الجزائرية واش جابت خويا. يا خويا والله غير انت هايلة. les hommes، والله يا طارق انت هايلة. vrai vrai الله les hommes. يحفظك خويا، الله يحفظك والله. خويا، والله ربي يحفظك. ماشي نجامل فيك ولا، والله ربي شاهد، ربي شاهد. الشبيبة نتمناكم كاع اللي راكم هنا 300 روحوا ديروا abonner، وكي يفتح live اتفرج وقول لي انت طارق بالك، ها انت طارق ما تعرف، لا لا ما شاء الله خويا. ربي يسترك خويا، ونسرق ساعة ساعة نسرق الزط الرت. قول دير رايك يا ودي، دير رايك، العفسة اللي نكون معاها خو. ربي يحفظك تستاهل كل خويا. خير، ولا غير تستاهل كل خير يا خويا. يعطيكم الصحة خوتي بلا كامل، والله مزيتنا كامل راهم هذه. يدعموا خوتي، شكرا، وراكم ديما خونا عنده تمثلونا، partager. راكم تمثلونا surtout طارق، انت راك تمثلني من النهار الاول قلتها لك يا خويا. حفظك والله، الله يحفظك ربي خويا، يحفظك الله العزيز. يحفظك، تستاهل كل خير والله غير تستاهل، راك ناس ملاح ومتربي وليد فاميليا وقاري ما شاء الله و ça fait plaisir، وليد الجزائر انت. ها هاي واش جابت الجزائر بابا وليدي، ها هذه هي واش جابت الجزائر. ايه والله حاجة ça fait زيادة. plaisir خويا والله. تشرفوا به، كمل في تلقى عراقيل هكا صغار ولكن كمل، ما تسمعش بهم، ما تسمعش، عندك الطريق، عندك بيت حبه تلحق لها، كمل خويا، وعلى بالي جاب لي ربك تعرفها هذه. ان شاء الله تلقى خويا، الناس إن شاء الله. تحب قدامنا، واصل ورانا معاك. والله يا خويا شوف خويا الشبيبة طارق، كاع معاك. انا كي لقيت خوتي واقفين معايا والله غير نكمل la fin قسما بالله. روح والله خويا. شغل الدعم تاع خوتي ما خليش يروح غير هكا، نزيد نقرا ونزيد نتعلم ونزيد نفايتي، ياك فاهم، حتى la fin. استعرب بربي بك إن خويا، شاء الله. استعرب بك، كمل هادو parce que عندك موضوع، واحد الموضوع حساس شوية، لازم يكون واحد متمكن باش يناقش هادو المواضيع، وانت ما شاء الله عليك، انت ما شاء الله عليك تما. c'est vrai خويا، ربي يسترك خويا، عندك ربي واش يسترك يا تقول، عزيز. وعندك وتربيه واخلاق وتعرف كيش تجيري، واصل خويا، واصل واصل. الشبيبة كاع معاك، انا نتمنى هادو 300 كاع يديروا له abonner ويروحوا شاركوا مع خونا، وتشوف كي تشوف تتفرج صح، ça fait plaisir يا خويا. ولاد الجزائر لازم. شوية sérieux، احنا عندي شوية sérieux برك. مليحة، كل واحد فاش يميز يزيد في الاخر. شو حنا كل واحد وطريقته، كل واحد كيفاش يجيري ال live تاعو، ولكن واحد كي تجمعنا كاع واحد يكمل واحد على جال ما انا نديرو هكا على الجزائر، بالك فهمتي؟ c'est vrai، صح، c'est vrai والله. انا ال but تاعي يا خويا نقولها لهم ونعاودها في ال live، راهو ال but تاعي باش نكسروا هاد الناس اللي يكسروا، اللي يحوسوا يضربوا الوحدة الوطنيه، باش نبقاو خاوه، d'accord، ما يفرقوش بيننا لا امازيغي لا والو، فهمت؟ وهاد الكاسات هذه معروفه، تلقى عند المخزن، تلقى عند الانفصاليين، d'accord، نفس la cassette. انا ال but تاعي نقول لهم رانا خاوه، هادو ما يكسروناش وما يقدروش يكسرونا، هذا ما كان. برافو، لاننا شعب عظيم يا اخوان، شعب ما تقدر له غير ربي سبحانه. صح. يا خويا، غير ربي سبحانه. الله بارك الله فيك خويا، انت vrai vrai vrai. بلا مزيتي، والله غير بلا مزيتي. ربي يحفظك يا خويا. راك خويا خويا. شكرا ماجور. خوتي سلطان، بارك الله فيكم. خوتي راهم ديما يدعموا، بارك الله فيكم، merci beaucoup، وان شاء الله ما خيبوش ظنكم هكا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. واصل ورانا معك. عارف باللي الشبيبة تاع الشبيبة الكهول الكهلات كاع راهم في ظهرك. اصدم اصدم خويا والله. شوف commentaire يقول رانا معك خويا. علاه؟ انسان متربي، انسان متمكن، انسان تعرف تهضر، انسان هذا واش يهمنا. واصل خويا واصل. شكرا، بارك الله فيك. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. وغدوه راني معك، تفتح راني تما. خلاص خويا، بارك. راني تما، ما تقول لي انا نريح وراك تعرف. خلاص مريق. الله يعطيك الخير خويا. العزيز الغالي. الله يعطيك ما تمنى. merci bien، راني ماكل تحتي. صحيت خويا، الراجل الزين خويا، الزين خويا. كي تشوف هذا تعرف، شوف الشاب الجزائري. بالك انا نستبنشق شويه، بالك انا خفيف، بالكم خفيف هكا في التيك توك، ولكن كي تشوف هذا مختلف كاع، اختلاف واحد اخر كاع، حاجة واحدة اخرى وزيادة فينا اخويا. الجزائر احنا ما عندناش زعامه، واحد زعما واحد خير من واحد ولا واحد يتزعم على واحد، لا، كاع كيف كيف. احنا كاع الجزائر كاع كيف كيف. اللي راهم في التيك توك، انا على حسب رايي انا رانا كاع كيف كيف، كاع كيف كيف. واحد ما يحب يتزعم على واحد ولا واحد يقول لك انا خير من الاخر ولا الاخر انا، لا لا، كاع كيف كيف. وعندنا بيت واحد، كيما اللي في ال commentaire، كيما اللي يفتح live مليح، كيما هذا العكس، كيما التيجاني، كيما كاع رانا كيف كيف. وان شاء الله، ان شاء الله نكملوا فيها برك، هذا ما كان. ان شاء الله نكملوا فيها. دقيقة خوتي ريحوا، راني معاكم. مالا نحب حميد شاسيس انا؟ non، نحب الموسكوتشو، راني راجل، فهمتني؟ زعما كاع كاين اللي يحبوا يلعبها منيلها، زعما مكوف روحه، ها هو انا خانا ناس ملاح، هو يضربها في جبهة الميت. حنا رانا كاع كيف كيف، كي الكهول، كي الكهلات، كي العجايز، كي واحد الموضوع. المغارب المروك عيب عليكم، على ما خلي شوهتونا قدام الجناس. المغرب قدام من؟ قدام الجزائر، والجزائر قدام تونس. حنا شمال افريقيا، دوك في افريقيا العميقة شوهتونا، على بالك شوهتونا في ساحل العاج. وانا مالي عمو سعيدو، انا مالي يا سعيدو، شوهونا في ساحل العاج في الكوت ديفوار يا رب. هادو المروك شوهونا في الكوت ديفوار في افريقيا الوسطى، غمقوا بارساو لتحتها. دوك من الكوت ديفوار كلشي يشوف المروك شمال افريقيا، يشوف لنا شمال افريقيا في الكوت ديفوار وخنستوها. حشموا على رواحكم، حشموا، حشموا على رواحكم، حشموا، شدوا بناتكم. اللي عنده معزة يربط ربها، شوهتونا. اللي عنده معزة يربطها. او تهبلوني انا دوكا. ربي يسهل عليك كيما قال هذاك نسيت اسمه، هذاك المريض شوية الصغير هذاك، ربي يسهل عليك. ترجم لي، ترجم لي. قال لك باللي راكو تروحوا تستنشقوا في الكوت ديفوار، ربي يسهل عليك. ها شوف، وكي طارق يضربوا الطكوك يقول لك علاش. ها حشموا. حميده هذاك، حميده هذاك طفل صغير، ربي يسهل عليك، ربي يسهل عليك. شوفوا، ها شوفوا، كي نبدا انا نطبل لهم على راسهم يقول لك نحن واش، ما نحن ما راس الوزه. دوك حنطبل لك على راسك انا، ربي يسهل عليك. ازعف ولا خبط راسك في الحيط، ربي يسهل. شوفوا خاوتي، ها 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 شوهتونا في ساحل العاج. شو انا رايحين نلعبوا كوت ديفوار، دوك انا نقول له شمال يشوفني blanc، شمال افريقيا، ها يقول لك هادو ما كاع مقوي كاع تعرف. احشموا، حشموا المراة، حشموا اللي عنده معزة يربطها، حشموا. تبعتوا لنا تصدروا لنا في الموسكوتشو لساحل العاج. شوف وكي نطبل لكم على راسكم تغيظكم عمركم، تغيظكم عمركم. بديتو تصدروا لتحتها، بديتو والقدام زيد كيما قال عمي عمار، القدام زيد. شوفوا خاوتي، شوف هذا ماشي منكر، هذا ماشي منكر، هذا ماشي منكر. دوك بديتو تشوهوا فينا في رب ساحل العاج تحت. انا راح نلعبوا coupe d'Afrique دوكا يشوفني بلو انا، يقول لك هذا من المروك، هذا من المروك. هذا حشموا، شدوا بناتكم، شدوا بناتكم اللي عندهم معزة يربطها في القربي تاعها. ايه تشوهوا فينا يا زاه، تشوهوا في، حشموا حشموا. الكببل تاع شكوبيات تولدوا في الكببل وترموهم واش نهضر، والله ما تخلونيش نتحول، ما تخلونيش. يجيبوا في الكببل ويرموا فيهم l'Afrique لتحت، بداو يبارسيو لتحت القدام. زيد زيد، اهبط كوت ديفوار، زيد مازال شوية، زيد غينيا بيساو، زيد وش بيكم، غينيا كوناكري، زيد هبط لتحت. حشموا حشموا، ها شو حشموا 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 يا الكببل، حشموا يا الكببل، حشموا. ها وجا دوك بدا نطبل له على راسو. ها يا الكببل، تحشموا ولا ما تحشموش؟ تحشموا ولا ما تحشموش؟ قولوا لي برك، قولوا لي برك. هدرنا قال لك انت تسب نساء المغرب، روح تقود. عندي ما ندير لك انايا، نتوما كببل وانا علاه، وانا مالي، انا واش دخلني؟ نتوما تجيبوا في الكببل وتكبروا فيهم، تفورميهم في القحبستان وترميها تحت الكبضه l'Afrique، واللي ترميها للخليج. عباك اللي مقصيه على بالك، كاين اللي تلعب الدوري المحترف تروح للخليج اوروبا، واللي مضروبة بميزابي يبعثوها لتحت l'Afrique. العذاب. وحده المعاقبة والرابوج يبعثوه لتحت l'Afrique. حشموا حشموا الكببل هذايا. وكي تهدر لهم هكذا يقول لك لا لا، لا لا ماشي عقلية هذه تاك تسب نساء المغرب. اكون نسب في الكببل انا، مش نساء المغرب، لا لا خاطيهم هادوك، ما يمثلوش نساء المغرب. المرأة المغربية الشريفة العفيفة البنت الفاميليا ما تحسهاش في جنابها كي راني نهضر هكذا. وليد الفاميليا اللي يعرف اختو واش تسوى ما تجيش في جنابه، ما توجعوش هادي، parce que اختو يعرفها، يعرف اختو باللي بنت الرجال وبنت الفاميليا، ويحطها على الجرح تبرها. بابا وليدي كي تكون مبليسي ولا تجي هذه المروكيه تحطها تما غدوه من داك تبرها تبول عليك ولا صديق. ولا غير كاين بنات الفاميليا، والله غير كاين بنات الاصل مغربيات، ناس ملاح، ناس ملاح. بصح هادو الكبب اللي كنت تبعتوهم الكوت ديفوار، تبعتو الفوق كاع، احشموا احشموا احشموا. انا رايحين نلعبوا coupe d'Afrique، ما بقى لهاش يزاه، بقى لها واحد الشهر. انا رايحين تما دوك يشوفوا الجزائريين توانسة يقولوا لهم انت marocain، مروكي نتايا. عندنا المراركه يقول لك لهنا، انت تقول له وين هذه؟ اروح نديك بابا وليدي، يديك القرابة لتحتها، القرابة تلقاهم مسرسطين ليها وحده مريحه قدام الباب تاع القربي، يقول لك هاي ليك مروكيه بابا وليدي، واش دار عمي؟ حشموا حشموا الكببل، جب رميتوهم partout، تولدوا ترميو، تولدوا ترميو. دولة مرة محمد السادس مرتو وهبي خرج لكم للعيب، ما حبيتوش تحشموا يا ماجور. شوف مع جيجي، شوف. ماجور طويشي، يا ماجور ولا غير طويشي. والله غير مشكلة خاوتي، والله غير انا كي نتحول نولي ماشي ناس ملاح، يقول لك هذا ماشي ناس ملاح، زط الرطب بابا وليدي، نولي انا نضحك ما نصفق لك في وجهك. لا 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 لا، حاشمو يا وجه الخرا، وجهك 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 هذاك الوجه البندير تاع السقله هذاك اللي تقعدي عليه، وجهك كبير بزاف مدام ولا ماتموزيل، انت كبوله، انت وجهك الكبير اللي تقعدي عليه هذاك هو وجه الخرا، يا وجه الخرا، حاشاكم وحاشا السامعين، غير هي لا لا. قلت لك كاين بنات الفاميليا، انت ولا بنت فاميليا ما تحسيهاش في جناب، وانت بوفياصه وشرموطه ما عندي ما ندير لك، انا ما عندي ما ندير لك. حسيتيها في جنابك ربي ينوب عليك، واش حندير لك انا؟ انت تخدمي هذيك الخدمة، دارت الخدايم الراد ما تخدميهم، c'est pour ça وجعتك. ايه انت تخدمي العفايس الرادمه، وانا واش ندير لك؟ انت تحبي هذاك الشيء وانا واش ندير لك؟ عندي ما دخلني انا. تهبلوني، طيروا لي قرموده. انا محمد السادس مرتو حبي زوج تمرضوني انا ثاني، ما تحشموش. كملوا على شمال افريقيا هادو الكببل. حميد شاسيس مرتوه قلنا بالك حبيت زوج تمرضوني انايا. لا لا خويا، يما مازال تسحقني انا، مازال ما خلوني نتزوج نجيب دراري ومن بعد قنجروني normal. لا لا، حميد شاسيس قال قالوا فاريها يا زلمة، فاريها فايده فايده وراس المال فايده. تيتبعوا فينا هنايا، مسموهم مسموهم مسموهم. سربي لي الحنانه الموسكوتشو، كاش حنانه تسربيها لي، سربي لي الحنانه. انا مسموم، اروح ينحي لي هذاك السم هذاك، كان عندي شوية حنانه هاني هنا. c'est طوايشيه انتم تعرفوا غير تهضروا، ما تصدروا ما والو. ولا les Africains تصدروا لهم الموسكوتشو، وانا لي جارك لا لا، تنحي لي السم هذا اللي فيا، تنزهيني شوية، كاش ماساج تجرينا فوق ظهرنا هكذا. لا لا، تعرفوا غير تجوا تعايروني في ال commentaire. علاه؟ حلو الطابع ما درنا والو. لا guillotine امشي انت، حلوة اللمبوط انت، امشي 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 la guillotine. كاش وعن بالي انا bon morceau، كي شت وجهها كبير هكذا قلت بالك كي تقعد على وجهها بالك صار حلوة اللمبوط وطايرة، تستفي الحيط، تستفي تستفي حلوة السردوك هذيك وطايرة، ها تستفي. تهبلوني انايا هكذا حبيتو، هكذا هكذا حبيتو. واش حندير لكم انايا؟ انا واش حندير لكم؟ عندي ما ندير لك انايا باش تجوا تسربونا الحنا هنا هكذاك. لا لا، واحد عرق حيطرطق له، يا عرق هذاك، لا هذاك تاع واسمو حيطرطق له، هادي بات يجري في الحيط. لا لا، باش تجي تنحي لي السم هذاك، لا لا، تجي تسبيني تقولي لي انت مسموم. انا ماشي مسموم، ارواحي نوريك واحد نهبلك في الحنان، انا نطروشك في الحنانه، نلعب 10 في الحنانه. ما تعرفي صلاحك انت يا وجه البندير، والله ما تعرفي صلاحك انت وجه البندير، ما تعرفي صلاحك. لا لا، démarrer عليا، démarrer، امشي في صلاحك. ما هي لا غير لعب 10، تعرفي صلاحك. المهم خوتي خلونا نكملوا في الموضوع. وجه البندير هذه وجهها كبير وطايره، امشي عليا امشي. نكملوا في الموضوع خوتي. كاين الناس التحقت دوكا بالموضوع، صح سعيد ميرسي. كاين الناس التحقت دوكا بالموضوع، انا فاهمك. واحد الصحيفة دايرة قالت لك النساء المغربيات راك تعرف المهنة، هذوك المقصيين هذوك اللي بعتوهم l'Afrique. اما القلب الحبة يبعتوها للخليج، لاوروبا، فهمت؟ ولكن الرابوج هذاك الراكاس هذاك يبعتوه l'Afrique، هما يجيبوا لهم شي عمله صعبة، معليش راكاس وتجيب لهم عمله صعبة. ومن بعد المهم محمد السادس يحب العملة صعبة، بابا وليدي يحب الكارط هذاك، الشباب هذاك يحب، عنده موهبة هو. وهذوك الراكاس هذوك اللي ما يسحقوهمش الرابوج هذوك يبعثوهم. اصبر ندير لك، لا لا باش ما تقولش طارق انت تسيء الى، لا لا ماشي انا ماشي ما لا لست اسيء الى نساء المغربيات بابا وليدي، هام ليك اللي راهم يسوء الى ليك. وهذه الجريدة، هذه الجريدة تعرفوها ولا ما تعرفوهاش؟ الجريدة ها تعرفوها، هذه الجريدة معروفة. اكتبوا لي اسم الجريدة، تعرف معروفة الجريدة، ماشي طارق. شوهتونا قدام الجناسيات، محسوبة على جدي ما حتمتكم افريقيا قدامنا وحصلنا بكم، حتمتكم افريقيا قدامنا وحصلنا بكم. واش حنديروا لكم احنا؟ محسوبين علينا شمال افريقيا، معروفة، صحيفة معروفة. وش هي تكتب؟ قالت لك باللي ما خلاو حتى بقعة، حتى الساحل العاج ويشرحوا فوقه تما. وش راح ندير لهم انا؟ وش راح ندير لهم؟ حتى في ساحل العاج بابا وليدي. راكو تشوفوا ولا ما كوش؟ يا اخي شفتوا كيما قال حميده، ربي سال عليك. Le Monde اللي قالت ربي سال عليك، انا واش دخلني انا؟ ربي سال عليك وانا مالي، انت ما تدخلني انا. دوك الجريدة راهي تقول، الجريدة راهي تقول وانا مالي. وهبي قال لك انتم كببل وانا مالي. Le Monde قالت لكم انتم تشطحوا فوقه وانا مالي. وش حندير لك انا؟ ما عندي ما ندير لك انا. ويبان لهم غير طارق، انت تسب نساء المغرب، انت تسب مالكانا، نطبل عليك وعلى راس الملك. انا جيتكم غير انا جيتكم على العين العورة كما يقولوا. انا لا لا بابا وليدي، لا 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 بابا وليدي، ما لا لا قلت لكم ساهل واقيل، هو ماشي ساهل. انا صدقني ما ساهل. انا Le Monde مركتو منها، لا لا Le Monde لا لا. زيد وهبي قال لكم انتم كببل normal، لعبها ميت. زيد واسمو اخنوش قال له المروكي اللي ماشي متربي نعاود له التربية normal. خويا شحمه وكلاها قط، قال لك ماشي حاجة كبيرة normal. كي قلنا نعاود لكم التربية يحب لنا صلاحنا normal، هادي ماشي حاجة كبيرة. زيد وزير الصحة قال لكم باللي نتوما 48% من الشعب المروكي مطقطق، طايرت له قرموده عادي، ماشي حاجة كبيرة هادي، شحمه وكلاها قط. وطارق جاب الجريدة تاع Le Monde وراه يستبنشق عليها، وراه كيما يقولوا يترجم لك بالفلاحي، انت تسب نساء المغرب انت، وطلع لي في القاس هنا تحب تطيح لي جريندايزر، والله غير نصفق لك في وجهك هنايا. انا ماشي ساهل خويا، لا لا خويا لا لا. ولا تعاملونا كاع كيف كيف، كي انا كي اخنوش كي وهبي كي راس الوزه كاع كيف كيف normal. نقول لك هما هكذا راحوا قدام البرلمان وشعلوا les pneus وخربوها كاع تما. نحن ماشي كببل، قال له حنا ماشي كببل. نقول لك بالك يطلع لي في القاس هنا يطيح لي مقود، ونقول بالك هو مع الجامع ما يخيرش، ولكن انا شغل تجي عندي انا شغل تخير العباد انت، لا لا ما تخيرش. تجي عندي انا تطيح لي مقود، وعند الكببل تاعك كي يضلوا يطبلوا لك على راسك اعمل نفسك ميت. سياسة واعرة هذه، سياسة اعمل نفسك ميت، une bonne سياسة هذه fort. بصح حتى هنا اعمل نفسك ميت، حتى هنا العبها ميت، ما تجيش تطيح لي لا لا خويا، خطأ درامي خطأ. يعني انا شوف انا كي نشوف Le Monde تقول باللي على نساء المغربيات يروحوا ل Côte d'Ivoire يتشنشنوا تما، لا لا يديني النيف انا. هذيك اختي هذيك بالك مسلمة كيما انا مسكينه، الشر والزلطه اللي داها هكذاك. ومحمد السادس من القوة يحب العملة الصعبة، يشوف لهم contrat في l'Afrique في اسيا، المهم يجيبوا له الدراهم برك. يا حليل الفقر مقود، الفقر والله غير واعر يا خوتي قسما بالله صح، وهذه كاع على بالكم بها، الفقر واعر. السيد شفتو انا واحد اسباني يتمشى كدا كدا كدا، زيرو براكه واحد قال له شري لي الدخان، بسم الله شري لك الدخان بابا وليدي، ها روح ال bureau tabac نجيب لك paquet دخان. شرى له paquet دخان، قال له ما خصاتكش موسكوتشو تستبنشق بها. سبحان الله. دخلوا للدار، بقرة جاي طيبي، قالها بقرة جات ينعل القرابة اخوالك ينعل جد يماك، قال شفتوه الفيديو، طيبي بقرة جات ينعل جد يماك. الفقر واعر يا اخي. دخلوا للدار ولا يسب في بنته، وبنته كيفاش شغل تعرف سيد وليد خالتها ولا، شداتو من يدو وتشبكت عليه، je t'embrasse زق طق طق، ضرباتو 4 بوسات، سلمي على عمك. سلمت عليه خويا. الاولى قال جات خمست معاه، فهمت، خمست معاه، ومن بعد قال لها سلمي على عمك الى قرابة اخوالك. ال deuxième جات تشبكت بالاحضان، كيما نقول انايا واسمها donnez-moi un câlin un bisou magique، واش راك خويا لاباس، واش راه الفاميليا لاباس، خالتي راهي مليحة سلم لي عليها. هذه دار فقر مقول، فقر مدقع في المروك. حنا في الجزائر كاين الفقر و partout كاين الفقر، كاين الفقر، ولكن ما تلحقش الدرجة باش واحد يبيع بنته لواحد اجنبي اسبانيولي ولا راس الوزه ولا. مقوده يا اخي، على بالكم والله غير واعرة، ماشي هكذاك خويا، ماشي هكذا، فقر واعر صح وما تقدرش تتصور، ولكن في المروك خويا فقر مدقع. ومحمد السادس وين؟ قالوا لي راهو في دبي او يخدم لاطاي، لقاو له طراح شباب تما، فهمت، باش يخيطهم مسكين. ماشي دمبو راهو في الإيما في دبي. هو كي لقاو له الواحد يخدم مليح قال لك خلي نفري شغالاتي ومن بعد نرجع للمروك، ماشي هو يحوس، لا لا ما تحرقوش السيد، لا لا ما تشوهوش محمد السادس، لا لا. او مسكين، او مريض مسكين، عنده opération ميلها، ما تحرقوش السيد مسكين. دوك يرجع للمروك ويدير لكم حل كببل، دوك يدير لكم حل. هادوك الديور تاع الحوز اللي طاحوا لهم ومازال ما عطاولهمش ديور واحد 4 شهور هكذا، دوك يجي يدير لكم حل، ما تقلقوش، calme-toi، asseyez-vous فيه اخي، calme-toi. علاش راكم مقلقين تاع الحوز؟ إيه normal، كاسكوسي شوية برد والثلج والحجر يطيح لك على راسك، واش فيها؟ واش فيها؟ انتوما برك ديروا الدقة لمحمد السادس، علاه؟ السيد مسكين مريض، انتوما برك تاع الحوز يا اخي موالفين بالثلج والساقيع و les blocs يطيح لكم على، كنتو ساكنين في الديور تاع الطين، علاش راكو ديروا la pression لمحمد السادس؟ ماشي منكر هذا، ماشي منكر، هو صح عنده القصوره وكذا ومنا، ولكن انت موالف، كل واحد البيئة اللي موالف فيها، انت موالف في الديور تاع الطين وطاحوا عليك وكذا منا. محمد السادس هو يخمم هكذا، قال لك انت موالف، علاش راك دير ليه في الضغط؟ ما ديرليش la pression، وما ديرش لمحمد السادس la pression، مسكين راك تعرف. طبل لكم على راسكم اليوم، اليوم اللي عيات له البيلا يجبدها يعضها العياشي، اجبدها غزها غزها كما يقولوا صحاب تنية، اجبد البيلا غزها normal عادي، وش فيها؟ ما فيها والو، مش ما فيها. حميد شاسيس راهو راك تعرف في الامارات، ما يقول لك راهو يحوس ولا نوال، ما لا نوال لا والو، اش راكم ديروا له في التكيات؟ ماما صابرين طواشيه انت كيفاش؟ سيده ومريض راح يدير opération مسكين، شافوا له معرفة قالوا له روح الامارات كاين واحد طراح يخيط مليح، راح مسكين يدير عملية ويعني ان شاء الله يقوم بال كيما يقولوا بالصحة ولهنا والعقوبة للدريه صالحه ان شاء الله. normal انتم راح باش يجوز لا نوال وديروا، لا لا عيب عليكم، عيب عليكم. على بالي تاع الحوز مازال ما عطاولهمش السكنة، على بالي، على بالي مازالهم ساكنين في القياطن، بصح موالفين بالساقيع هما والبرد القارس، موالف. حميد شاسيس ماشي موالف، ماشي موالف مسكين، علاش ديروا له الضغط؟ حميد شاسيس مسكين من الرخاويات والطري وكدا منا، حتى نرسم لك، ماشي حتى راك تعرف، خلوه ما ديرولوش. سبحان الله، والله غير بالك من داك يضربني الطكوك، انا بن طكوك نولي ما فيش يا مرحميني. قال لك والله غير ماما صابرينا غير طوايجيه انت، على بالك تجي ترمي عجوزه تدور لهنايا وتدي شيكتا، تدي شيكتا ال live هذا، دوك دات معجز سطرت تواقي للراس راح تخلطيها انت ماما صابرين، راح دي شيكتيها. كيفاش راهو في دبي؟ كيفاش؟ على بالي هذاك جريدة لوموند، على بالي قال لك الفتيات المغربيات يمارسن المهنة الشريفة العفيفة في الكوت ديفوار، على بالي. نتوما برك تحبوا تزيدوا عليها، نتوما طارق هذا، طارق هذا تانيك من داك طويشي هذا، عاو شبيك خو درت عليه، لا لا طويشي انت اخو، كيفاش؟ لوموند هذه تحب تشوه برك، انا على بالي، على بالكم انتوما جريدة لوموند واش تحب دير؟ تحب تشوه برك. كيفاش النساء المغربيات في ساحل العاج يحبوا شنو؟ هادوك المقصيين، هادوك المعاقبين، بصح لا لا خويا، بالك كي تخدم في restaurant، بالك تغسل الماعن، بالك علاش تروحوا زعما غير العفسة اللي ماشي مليحة؟ لان علاش نقول لكم انا، علاش نقول لك علاش؟ لانها جداها، جداتها كانت في بوسبيرك تلعب العشرة، داو titre هذاك، ديتو titre تاع قحبستان، ما تلوموهمش مساكن يا جزائريين، حشموا، راهم يديروا لهم في التيكيات، راهم يديروا لهم في التيكيات مساكن تاع دوكا. الجيل تاع دوكا شريفات عفيفات، انا نقول لك الجيل تاع دوكا، الفتيات تاع دوكا شريفات عفيفات. بكري في وقت عمي بكبوكا الاول والزرق الثاني كان في بوسبير يعني. كانت دوكا ولات تفورمي وتصدر. بكري كانت غير تما برك، والناس تجي ليها تحج ليها كعبة القحبيست. استغفر الله يا اللي ماشي ناس ملاح. انا علاش تنطقوني من جنابي؟ ما تنطقنيش من جنابي. حنا كعبة الثوار، ها كعبة الثوار هكذا قاع نحجوا في المروك. 2025 الشبيبة كاع راهي تحج في المروك. إيه parce que ها باينة كي الناس كي تروح ال touristes للمروك واش عندهم؟ la tour Eiffel، عندهم les pyramides كيما مصر، كاع رايحين الى ابار بدر. يا يما يما وانا قلت يا يما نولي من داك ماشي ناس ملاح، نتوما ترجعوني ماشي ناس ملاح. الغيرة تهدر، قال لك بابا وليدي الغيرة تهدر. العياشي calme-toi واسيفو، اجبد البيلا عضها بابا وليدي، اجبد البيلا عضها. انا جايين، شوف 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 العجب كي سمعوا بينا رانا جايين 2025 للمروك. سمعوا او اذكياء هما يعرفوا كي الدورو يجيبوه من الحيط، الدورو يجيبوه من الحيط. قال لك نروحوا، اللي يقول لك اللي يذوق البنا ما يتهنى. قال لك خلوا نذوقوا البنا في 2023 باش 2025 تكون الكثير. دوك الفئة القليلة اللي تروح الكوت ديفوار كي يذوقوا البنا كي عاود يولي الجزائر يقول لك ضربنا un bon موسكوتشو في الكوت ديفوار، تسمى 2025 كاع نروحوا 2025 كاع يجي تجيب. شو المراركه اذكياء يا يعرفوا كيفاش يتجلبوا les touristes والسياح، اذكياء. انا نحييهم على يعني يعرفوا كيفاش يتجلبوا السياح. قال لك الجزائريين راهم جايين يضربوا طاكوس في 2025، ما لا سبق له طاكوس في الكوت ديفوار، ارمي له شوية طاكوس من تماك تعرف شوية طاكوس في الكوت ديفوار، كي تضرب انت طاكوس ها 2005 يقول لك اللي داق البنا ما يتهنى. تما 2025 كاع رانا جايين، لهذا يجيب معاه ولاد حومته، ولاد حومته ونجو كاع تنزهوا. الشبيبة تحب تتنزه، الشبيبة عظمها كاع راهو يسطر، يحبوا افري بابا الو oui oui فيها ما فيها، يحبوا يتنزهوا. دوكا déjà راهم متنزه، دوكا بداو يماجيني، وانا نحكي هو يماجيني كاش وحده تجري له فوق ظهره هكذا ولا تطبل له على راسه، دوكا راهم يماجيني. يعني فيها خير، فيها والله غير فيها خير، تفائل الخير تلقى الخير. تغيروا منهم انتم برك، تغيروا منهم. جريدة لو موند تغيري انت منهم برك، تغير الجزائريين. طارق انت غيور، انت تغير من العياشه البوزباليست، انت على بالك هلا الغيرة عندك الحق رسطاوة، عندك الحق صدقني، غير عندك الغيرة هذه. الجزائريين هذو طواشيه، ولاد الكبرانات هذو يديروا طوايش، انا نقول لك انا واحد منهم يديروا طوايش، ولكن ما ديرش الغيرة تهدر، عندك الحق خو. اروح خويا اروح، طلع قلنا الغيرة هذه كيفاش. اروح خويا مرحبا بك، مرحبا، قلنا برك الغيرة هذه كيفاش، قلنا برك يا خو. اروح نطلع خويا، اروح اروح القجع، اروح اروح. شبيك خويا، مرحبا بك يا زه، عاش من شافك يا. السلام عليكم. مرحبا بك. نقول لك خويا اولا وقبل كل شيء، لو كان ما كانتش الغيرة ما تلقاكمش كتنبحوا كاملين. انزل عليا، انزل انزل، انا نهضر معاك شجرة واقيلك عند اسعد شرايط، انزل عليا انزل. لازم كي تطلع calme-toi و asseyez-vous، دير يدك موراك، لازم نهضر نسقسيك جاوبني ومن بعد اهضر. عاود دير demande تطلع، عاود عاود، انا نعاود لكم التربية انايا ماشي متربيين كاع. كي تطلع اطلع فوق المصطبه، دير يدك موراك وجيب لي ودنك هنا. كي نسقسيك خويا منين انت في المغرب، جاوبني منين انت وتفضل اهضر. انا هكذا شجرة الكاليتوس راهي قدامك، mais c'est pas possible، mais c'est واش بيكم هذا؟ ها عاود اطلع. مرحبا بك خويا، منين معنا انت من المغرب؟ منين انت معنا من المغرب خويا؟ منين؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تعلم الادب، جاوب السلام. السلام عليكم. قلت لك وعليكم، نقرا عليك الفاتحة، قلت لك وعليكم السلام. الفاتحة ولا خديجة؟ هضر معايا نيشان. انزل عليا انزل، قلت لك وعليكم السلام، ولاك حاب نقرا عليك الفاتحة هذيك حاجة واحدة اخرى. وش بيك يا؟ انزل عليا. انزل. متربيين. محمد السادس ما رباكش، حنا نربيك انايا. امشي. السلام عليكم صالح. السلام ورحمة الله. لاباس؟ سلام، مرحبا بك خويا. لاباس خويا؟ ça va لاباس والله الحمد لله ربي يهنيك. الله. منين معنا الاخ الكريم؟ ها؟ منين معنا الاخ الكريم؟ انا من فرنسا خويا. الله يبارك. منين انت؟ جزائري، مغربي، تونسي، ليبي؟ انا مغربي. الله يبارك، مرحبا بك خويا، على السلامة. بصحتك الناظر. منين معنا في المغرب؟ منين معنا في المغرب؟ منين معنا في المغرب؟ انا 50 عام وانا عايش هنا في فرنسا خويا. الله يبارك. معليش معليش معليش، كل واحد وين دارس، كل واحد وين كتب له ربي يعيش. كل واحد كتب له. بغيت نقول لك بصحتك الناظر، بصحتك. الله يعيشك خويا، الله يعطيك الخير. يا بو كلسولاي. ها هو شميسه، ها هو شميسه. يعني عباك عندي عيني تقيسهم شميسه، ما نحبش. جاو معاك، جاو ليك. انت داير نواظر تاع كاتزيو وتهضر عليا. انت نواظرك شفت القرعة، شفت القرعة. اسمعني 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 الكرعولي، اسمعني. انا عندي تاع الشوف، انت عندك تاع الشمس، ما كاينش الشمس. تاع الشمس. انزل عليا قود، انزل انزل. هادو يحبوا اللي يطبل لهم على راسه. هو داير نواظر، شفت القرعة كازوز، قرعه حمود من تحت كي تشوف، داير نواظر هكذا تاع كاتزيو وجاي يهضر عليا نواظر عندك الشمس. انزل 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 انزل. دوك العباد عباك ما لقيتش خاوتهم انا في الكلاب، ما كاش خاوتهم هادو الناس في الكلاب ما كاش خاوتهم. الشمس عندك الشمس، واش من مشماش، واش من شمش، واش بيك، واش بيك. تعرفش تنطق الحروف، ما تهدرش، ما تعرفش ما تهدر. هادوك سيد عنده 50 سنة في اوروبا ما يعرفش ينطق الشمس ولا الشمس. يفهم انت هادوك، هذا افهم. 50 سنة طايب، هذا غربه، هذا طايب مشلفط. والشمس عندك عيانه دار عمي، على بالك اول الشمس هاك تعرف. ما فهمتش كيفاش ندير مع الكببل هادونا، والله ما فهمت، صدقني ما فهمت. ارواح انت، عاود عاود طلع، عاود اطلع. منين معنا انت؟ من المغرب خويا؟ انا معاك من فاس خويا. فاس خيار الناس، الله يبارك. ناس الحضارة معروفين معروفين. الله يبارك. وسيادتكم منين اخويا؟ نعم خويا. سيادتكم منين؟ سيادتكم منين؟ نعم. من الخوين، تعرفها الخوين؟ لا خويا ما على بالي، ما نعرفوش. ادخل الخوين، هذه يعني منطقة ما شاء الله عليها، الولاية 59. نعم. مرحبا بك خويا، مرحبا بك. عندي مرحبا بك جينا، مرحبا بك. تفضل خويا، تفضل اليك الكلمة. حاجة ديرونجاتك بالك سمعتها ولا ما عجبتكش؟ لا خويا، انا كاخ مسلم خويا حبيت حاجة وحده، الله يرحم الوالدين، بعدوا على شي شوية على اللحم ديال الحمير، راه يهبل، اقسم لك بالله. الله خويا جميع الجزائريين، هبلكم لحم الحمير، وحق لا اله الا الله، وحق سيدنا محمد، وحق لا اله الا الله. الا كنتكلم معاك كلام معقول، ما تحلفش وحق لا اله الا الله، الا لحم الحمير يهبل خويا. ما تشوفش، ما تحلفش وحق لا اله الا الله. اللي خلى التلقيح ديال الكبرانات كملوا لحم الحمير، والمجاعه الزلط. انزل انت سيدك ما يشدش الخرا او راح يخيط في الامارات، جاي تهضر على سيادك. انزل انزل عليا، انزل انزل عليا. الطراح ما يخرطوش، ما يخيطوش سيدك، وجاي تحكي على سيادك. مش بيك يا. ويحلف، يحلف يقول له تاكلوا لحم الحمير ويحلف. ما تحلفش بربي حقا. فهمت فهمت فهمت. هو لو كان يحلف لي بمحمد السادس ما يقدرش، يقول لك normal احلف بربي normal. محمد السادس غير يحلف به، غير كيكون واثق. اسمح لي اسمح لي، ولكن انا نامن بربي سبحانه، ربي لا اله الا الله محمد رسول الله، هذا هو اللي نامن به انا. اما انت تامن بمحمد السادس، اما ربي انايا ما تامنش به، ورب المسلمين والعالم هذا complet ما تامنش به. اعتذر خويا، اعتذر اعتذر. ادخل جوجل، قال ادخل جوجل. تا سيدك في دبي راه يخيط ومريض مسكين، دعي له بالشفاء، بالك تنجح العملية بالك ما تنجحش، وجاي تتخايل عليها وتحلف وتكذب. ادعي ربي بالك ربي تنجح له العملية حسيدك. او مخيط 67,000 خطره وما صدقتش، بالك هادي لعل وعسى. ادعي له بالخير خويا، ادعي له، ادعي له يرحم والديك. طالع عندنا بدات تخايل عليا، طرشتني بالخرا حاشاكم وحاشا السامعين. انتم 35% من الشعب المروكي ما عندوش طوالات. هيا تتامن تجيك في راسك هذه. 35% من الشعب المروكي يسمى 10 ملايين مروكي يخراها في الحماده وتمسح ببلوكه كرتو كاع قيع عينكم وجاي ما تهبلونيش، ما تهبلونيش. دوك الواحد يولي يهضر ماشي كلام ماشي مليح. Calme-toi, asseyez-vous. طارق relâchez، طارق relâchez، ماشي هادو اللي يستفزوك. طارق relâchez، ريح ناس ملاح. طارق calme-toi, asseyez-vous. طارق يرحم والديك، عندك الناس تحبك وتفرجك وما تقولش الكلام البادئ. Calme-toi طارق، asseyez-vous، ماشي هذا اللي تعرف، ماشي هذا اللي تهبلوني. يجي يهضر على سيادو. انا ما فهمتش، انا والله ما فهمت، والله ما فهمت. استغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي كثر الزباين هي على كل حال. أبرد بابا سيدو، أبرد. بابا سيدو نقص لنا شوية موسيقى وروح تهضر معنا، معليش مرحبا بك، ولكن ما راك تعرف. Ça va بابا سيدو لاباس؟ تسمح لك قلتي المغاربة 35% ماشي المغاربة، ماشي المغاربة، ما عندهمش المرحاض، ما عندهمش المرحاض. والله غير الصحافة تاعك قالوها هذه يا اخي. Pourquoi attends، واش كتكلم مزيان الفرنسية؟ صاحبي اسمح لي، اسمح لي. انا سولتك، غنسولك. ما نهضرش فرونسي، ما نهضرش فرونسي، عندي كلمة ثانية. Faut pas faire de la projection، tu fais de la projection. المشاكل ديالكم خليهم ليكم. خويا العزيز، خويا هضر معايا عربية. شوف شوف اخويا العزيز، خويا العزيز، انتم ما عندكمش الماء، الماء ما عندكمش خويا، الماء ما عندكمش. اسمعني، عندكم في السيتيرنات الماء، الماء في السيتيرنات، وتجي تهضر على سيادك، ما تحلمش. الماء عندكم كحل، بالك يطرطق لك عرق، بالك يطرطق لك عرق في القاس، تموت هنا ندير رقبانه في جرتك. انا شوف اسمعني، relâchez. لا لا ما تدوخنيش هكذاك، لا ما تدوخنيش. Relâchez، باك يطرطق لك عرق. عندكم الماء، عندكم بالك يطرطق لك كشعرك في القاس، تموت ندي ذنوبك. انا بابا سيدو، عاود لمخك، عاود لمخك. انت خايف مني؟ جاوب على السؤال، جاوب على السؤال. عندكم الماء انتم عندكم الماء، عندكم ال citerne، ما تحشمش وتهضر على سيادك، وتهضر على سيادك الكرعولي، ما تحشمش والله، ما تحشمش. الله يشافيك، الله يشافيك. ادعي سيدك، ادعي محمد السادس، ادعي محمد السادس اللي راح يدير العملية في دبي، ماشي لي انايا. الله يشافيك سيدك اولدي، اولدي ادعي لسيدك، راهو بالك حيدير عملية، ادعي له ليه، ما تدعيليش ليا يا شيخ. خويا الله يشافيكم، الله يشافيكم. اللهم امين خويا، والله حتى محمد السادس معانا، اللهم امين. مسكين حيخيط، حيدير عملية جراحية. افريقيا، انتم امراض افريقيا. Calme-toi asseyez-vous، relâchez بابا سيدو، بابا سيدو relâchez. Relâche، يلا relâche، relâche يلا. دوك نفهمك، ادعي لمحمد السادس اللي مسكين حمريض. خلي محمد السادس اهضر. انا ادعي له ليه؟ قلت لك ادعي له ليه، ما تدعيليش ليه. Pardon، ادعي لمحمد السادس راح يدير عملية في دبي، ولقاو له خياطة، واحد يخيط مليح، ادعي له ليه، ما تدعيليش ليا، بالك تنجح له العملية. لا شوف، او داير 76 عملية ما نجحتلوش. شوف انا ما كنهضرش، راح ما نجح. شوف ادعي له، ادعي له ليه، ادعي له مسكين، ادعي له ليه، ادعي له. خليني ندعي محمد السادس، ما تدعيلوش انت، انا ندعي له. خلي الحاج calme-toi asseyez، خليني ندعي لمحمد السادس يا خو، مع 400 واحد هذول معنا. خاوتي ان شاء الله، ان شاء الله ربي يعطي له وقفه سهلة، قولوا امين. ان شاء الله تكون الطراح يدو خفيفة مسكين، امين. الله يشافيك، الله يشافيك ان شاء الله تكون. خليني ندعو يا خويا، حتى في الدعاء راك تضحك، خليني ندعي. لقجع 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 لقجع، خويا الملك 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 المروك. ما يفهمش هذا على بالك كيفاش. Allez casse-toi، allez casse-toi، فات فات فوق هيا روح، ها هكذا واش نحبك. Allez casse-toi، هاني قلتها لك بالفرنسي، شفت كيفاش نعرف فرنسي؟ سقسيتني انت مقبله ولا تعرف فرنسي، هاني جاوبتك بالفرنسي. بصح انا نقول لك relâchez، calme-toi، asseyez-vous بابا وليدي، ما حبش يفهم بابا سيدو. ها شفت كيفاش نعرف فرنسي، مكريزي فرنسي انا، شفت كيفاش ما يحبوش، ما يحبوش واحد. انا ندير محمد السادس ربي يعطي له وقفه سهلة مسكين، ربي ان شاء الله الطراح تكون يدو حنينه، هو قاعد يهضر. ما يحبوش محمد السادس، شفتوا باللي ما يحبوش محمد السادس، الشعب والكبب هادو ما يحبوهش. انا نقول له خليني ندعي محمد السادس، هو هذا تا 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 تا. واش بك؟ كيفاش محاملينك في داركم انت بابا سيدو؟ كبير في العمر انت، راك مفجخ، راك مفقزل في العمر انت. وانا نقول لك calme-toi بابا وليدي، calme-toi و asseyez-vous. ما يفهمش. واش حندير لهم انا؟ الشعب هذا ما محمد السادس ما ربيهمش، نربيهم انا. ربي سهل، ربي سهل عليك كما قال حميده، ربي سهل عليك. الله حميده غير خلوي يا اخو، خلاها كلمة يا سي. ربي سهل عليك، هذا تقول له ربي سهل عليك. انا تبرزت له لي راسي انايا. علاش خويا؟ علاه؟ هاني معاكم قلت لكم ندعوا لمحمد السادس، مسكين راهو مريض، راهو في الامارات وحاب يخيط، لقاو له طر راح يخيط مليح. لا لا هما لا لا لا، يجي يسب طارق، هو طارق اللي جيناه. جريدة Le Monde قالت عليهم باللي راك تعرف. لا لا طارق، انتي وش بيكم ما تهبلوني؟ احد تطرطقولي عرق، احد تبرزطولي. لا لا خاوتي، لا لا، خلوني نريح tranquille. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، مرحبا بك خويا. الله يبارك فيك خويا. خويا بغيت غير نسولك منين واحد معنا؟ دقيقة دوك تسولني. منين معنا الأخ؟ وسول يا أخو. انا خويا انا من ناظور، من ناظور. ناظور، خيار الناس خويا، مرحبا بك، مرحبا بخويا. الله يبارك. شنو المشكل يا خويا؟ غير قول لك المغرب سمو داير لكم، بغيت غير نعرف. ما عنديش مشكل مع المغرب انا. واش محيت هارب عليكم ولا هارب عليكم 200 عام؟ بقيتوا اللور يا صاحبي. باش هارب علينا؟ باش اقسم بالله الا هارب عليكم. باش قول لي باش يا خو، اعطينا امثلة. باش ما جات. اعطينا امثلة، هم الناس معنا قريب 500 بنادم، اعطي لهم امثلة فاش فور علينا انتم. بغيتك شي نهار ديال المغرب وتشوف بعيني. لا لا قول لي انت، قلنا انت انتقت قلت لي هاربين عليكم ب 200 سنة. OK خويا، اعطينا امثلة فاش هاربين علينا. هاربين عليكم في كلش، في المعيشة، في الطرقان، في كل شيء خويا، في اي حاجة تجي تقارن هاربين عليكم قسما بالله. ما تحلفش خويا، ما تحلفش. والله يا خويا يا خويا العزيز، خويا العزيز. شوف ما تحلفش بربي واهدر واش تحب يا. تخايل تطلق القناين زروقه يطيروا هنا، والله غير normal عادي، ما تحلفش بربي برك. vérité شهد الحق يا صاحبي، شهد الحق خويا العزيز في راسك. خويا العزيز ما تحلفش بربي برك واهدر واش تحب يا خويا. والله هذا ما كان. شوف نسقسيك خويا، نسقسيك. نقول لك واحد الهضرة، نقول لك واحد الهضرة، اسمع غير نقول لك واحد الهضرة. والله نتمنى ربي غير، نتمنى ربي غير يسالي داك ال dossier ديال الصحراء. والله يا خويا الا راكم مازال قسما بالله مازال خبرك. واش على بالك راكم نتوما مور الصحراء ولا ما على بالكمش؟ اسمعني وسبتهم لي اليوم مازال ان شاء الله، هادو مازال، هادو غير نسى. عاقل فين قلت لك هاد الهضرة، اقسم بالله. ما تحلفش بربي، ما تحلفش بربي. يعني نقول لك هضر تخايل علينا وطلق علينا الكل les couleurs هنا وطرطق كل مايز، ولكن ما تحلفش بربي برك. انا شوف نخليك تهضر فهمتني، والشبيبه كاع راهي متنزهه كي راك تهضر، parce que على بالهم راك تخرط وتطلق في القناين هنا في ال live زروقه راهم يطيروا. ما خرطنا والو، غادي تشوف يا خويا. شوف الايام بيني وبينك وعقل فين قلتها لك. والله عنده هذا الغرف المظلمة هذا خاوتي، عنده الاخبارات. المهم غادي تشوف انت ودوك الكابرانات ديالك مجوعينكم ملهينكم في المغرب، كيهضروا لكم غير المغرب باش يغطيو على المشاكل ديالكم. انت يا صاحبي بلادك فيها الخير يا صاحبي وفيك الجوع، قسما بالله الا بلادك فيها الخير يا صاحبي. عايشين الجوع، ما قول الصراحة، اقسم بالله. عندك الحق، عندك الحق خويا، عندك الحق. انتم عاد كتعيشوا كاع الجزائريين كاملين، حتى كيجيو لاوروبا وانا معاهم، كاملين. انت هو انت واحد فيهم كاع، انت الاول. انت كيخلصوك تما ما شحال كيعطوك دوك الكابرانات، كيطلقوك باش تلهي الشعب، فهمت؟ واخوتي الجزائريين الاحرار، رسالة لكم، هذا راه غير كيلهيكم، هذا هضروا على حقكم يا الشعب. والله يا خويا الا كنوجه لهم رسالة قسما بالله الا هذا طالقينو العسكر باش يلهيكم، وانتم عايشين المجاعة والفقر وديروا التور على الحليب، وهذا هنا مقابل المروك. هذا كلب من الكلاب نتاع العسكر. علاش سبيتني؟ شو راني مخليك تهضر، علاش سبيتني؟ سبيتك الصراحة خويا والله. انا سبيتك، معليش انا خليتك تهضر. اسمعني اسمعني، المغاربة انت انا سبيتك، ما سبيتكش، خليتك تهضر. المهم انت كاع كتسب. امشي تقود، امشي انزل عليا، انزل قود، امشي. انت اختك راهي في الكوت ديفوار تشنشن وتلعب بالقراوج normal. انني في الجزائر، عايش في الجزائر انا. خليته يتخايل، طرطق الدر حاله لهنا. سبيتني، تسنى ردة الفعل، وردة الفعل وشنو هي؟ الردع. نجوز نجزك بنتا بختك بيمك دوك واحد مش يهضر. علاه ما سبيتكش انا، خليتك تهد، قلت لك خرط وخرط normal، ما تحلفش بربي واخرط. علاش تسبني؟ بالك كلب تاع اختك باش نلحسلها، بالك اختو قالت له هذا اختو حكات له كي راك تعرف. بالك هادو يحبوا هكذا، هادو ما يحبوا. علاش يقول لك الكلب يحب خانقو؟ هذا كي نطبل له على راسه يقول لي وحنا خاوه وحنا ناس ملاح وعلاش كنت لازم بصح كي نقول له خو بالعقل يحب يطيح لي مقود هنا في الكاس. انزل عليا، انزل انزل لنا على القرابة اخوالك، انزل انزل. هادو هكذا اكو suivez و suivez، اكو تبعوا معايا خاوتي، اكو تبعوا. نهضر معاهم جو نقول له اهضر خويا خذ راحتك، يحب يطيح لي واعر تشاريزار هنا، يحب يطلق لي النار هنا في الكاس. وكي نطبل عليه وفي وجهه يقول لي لا لا وحنا خاوه وحنا ناس ملاح ولازم تجي عندي هنايا تولي نحن ابناء طارق نمشي على النمارق، تغلط نعفسوا لك على راسك normal عادي، حاجة صغيرة. ليش مقود هنايا انا؟ الله غير ربي يجيب الخير ان شاء الله، ربي يجيب الخير. استغفر الله ولا حول ولا قوة الا بالله. مساء الخير خويا طارق. مساء النور، عسلامة. الله يسلمك خويا. على كل حال حاشا حاشا على خويا العزيز. الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك. على بالي انا ما تربية نحن ابناء الملوك. ابناء الملوك، ملوك تاع الطوب نعرفوهم. المهم جيت نحكي انا على نفسي كوحدة من الشعب. انا بتحومتك بتلا glacière على كل حال. المهم نعطيهم مثال برك باش نشوفوا حنايا الحمد لله حنا النساء تاع الجزائر رانا بعزنا وبكرامتنا، والرجال ولاد بلادنا ما يخلوناش نروحوا نخدموا على رواحنا وعلى رجالنا. حنايا انا وحده ارملة، انا ارملة عندي 3 دراري الحمد لله يا ربي. الدولة تاعنا ورجالنا ربي يحفظهم ما خلاونيش هكذاك. انا عندي منحه الارملة، عايشه معززه مكرمة بالمنحه تاعي. هذه وحده الحمد لله يا ربي. عندي شهرية نحكمها من البلدية تاعي تاع الحومه تعرف. عندي بطاقة الشفاء نهز الدواء باطل وليا، وعندي تانيك لولادي 3 نهز لهم الدواء باطل. وعندنا طبيب في الحومه متعاقد مع الكازورال، نقدر même نروح ندير visite باطل، ندير كشف صحي باطل، كلش على عاتق الدولة. ومؤخرا هذا privé، هذا الطبيب اللي تحكي له privé، ولكن داير الدكتور عيلان راك تعرفوا تاع الحومه. عمي عيلان ربي يحفظه. رانا متاع دايرين عنده نديرو كشف باطل ليا ولولادي، والحمد لله يا ربي عايشه معززه مكرمة. عمري ما مديت يدي ولا خممت نروح ندير طابور في حقول الفراوله. راني في الجزائر في بلادي، حنا بلادنا عاطين المراة حقوقها وحافظين لنا كرامتنا، ربي يديم علينا العز والنعمة هذه. ومؤخرا نفرحك خويا طارق، انني حاطه ملف طلب سكن. انا عايشه في بيت العائلة الحمد لله. درت طلب سكن من عند الدولة، والحمد لله هاد الايام فرحوني انه القائمة خرجت وراني من المستفيدات على مستوى بلدي. الله يسلمك خويا الحمد لله. شقه F3 باطل مع باطل، 2 غرف والصاله والمطبخ والدوش وكلش، والماء باطل، الغاز باطل. حنا عندنا الغاز اخاك تعرف طارق، روبيني تاع العين. حنا لازم شوف الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله على كل شيء، الحمد لله وبصحتك. بلادنا ماتوا عليها رجال، برافو هكذا بلادنا ماتوا عليها رجال. حنا رجال اللي ماتوا خلاو ولادهم. الحمد لله الحمد لله. قال لك ذلك الشبل من ذلك الاسد. حفظك حفظك مريم. عمرك ما تشوف المرأة الجزائرية واقفة في حدود المحتل. ورافده هازه على ظهرها القناطر وهو يضرب فيها بالكرافاش. حنا يقول على رجال تاعنا الحيط زير زير الحيط زير وما يجروا كاع هكذا. الحمد لله حنا رجال الجزائر ما لحقوش الامهات تاعهم انهم يخدموا بغلات عند المحتل. مشكلة. انت تعرف مريومه والله ما نعرفها هذه، خا بالك هاي طلعت معايا oui على بالي كي قلتي لي بتحوم، بصح والله ما نعرفها، زعما يقول لك يعرفها والله ما نعرفها. طلعت معنا هكذا ça fait plaisir، بنت بلادي تعرف مليح هكذا. التمدرس مجاني. انا ولادي زوج يقراو، عندي طفله رضيعة، عندي زوج يقراو ابتدائي، عندي ثانويا محفظة، الادوات، المئزر مجاني من عند المدرسة، وعندي منحة التمدرس على كل طفل 5000 دينار جزائري على كل طفل، يعني عندي 8 مليون. الحمد لله. واش نزيد طار خويا؟ الحمد لله. وزيد appartement موراي جاية وكاش الفعل راني هنا. خدمة نقول لهم ما نستحقش خدمة، ما نخدمش، راني قاعدة في داري. ديتي سكنه سمعيني خرج نقولش لا لا انا كاش فعل راني هنا. غير انت الاول كاش موسكوتشو كاش باق. راني حندير تشخشوخه قصعه. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ان شاء الله يا ربي. قلت لك حتى التمدرس مجاني، حتى التمدرس مجاني والحمد لله يا ربي. واش نزيدو؟ كيفاش ما نحبش بلادي وانا عايشه فيها معززه مكرمة؟ اسمع، كيفاش ما نفتخرش وما نزوخش عليك وما نرفعش ما نرفعش راسي وانا معززه مكرمة في بلادي؟ صح. انت بلادك دارت لك واش دارت لي انا؟ تعايروا فينا بالبترول وبالغاز، حنا البترول والغاز انا نخدموا في بلادنا. سكاني وكدايا انا نخدموا، معليش منا على 10 سنين على 20 سنة حنا رانا نخدموا، حنا نخدموا حنايا. ان شاء الله ولادك حنا عشنا شوية في التزنديق معليش الحمد لله، ولكن ان شاء الله صح ولا ماشي صح؟ المترو انا زوج مترات نركب في المترو. انا انت كنت تقول له حنا هاربين عليكم، باش هارب علينا انت؟ ما عندوش هو مترو، ما عندوش مريومه، ما عندوش مترو. دار البيضاء انا شفتها في الفيديوهات، هم يحطوا ولاد بلادهم، يحطوا الفيديوهات. حنا ما رحناش للمروك صورناهم، ولاد بلادهم هما يصوروا. لا لا مريومه ما تبداش تشري عليهم تقولي لهم يركبوا في الكوتشي والحمير. لا لا مريومه حرام عليك، حرام. زعما انت عندك الميطرو، انت عندك الميطرو ترامواي وهو عنده يركب فوق الحمير. حرام عليك مريومه، حرام عليك والله. ما عقلية هذه مريومه. مشروع المترو في طور الانجاز ان شاء الله. حنا دراهم البترول والغاز كنت تهضروا عليهم، راهي بنيه تحتيه تتبنى، ماناش نلعبوا حنا باش الدولة ترحل كل شهر شهريا 800 عائلة، 9000 عائلة شهريا. طارق لا ماشي صح. في الولاية سيرحلوا اكثر منا. مريم اسمعي نعم. calme-toi. في الولاية يمدوا 1000 سكنه في الولاية، في كل بلديه، كل بلديه. في البلدية حنا في البلدية اللي ساكنة فيها كل شهر تخرج liste تاع 100. في شوف شهريا تخرج la liste تاع 100 وماش عجبنا الحال، ماناش قابلين. انا ما تكفيش، هذا كاين بزاف ما تكفيش 100، انا حابين اكثر. حنايا كي تخرج 100 ما يعجبناش الحال. رئيس البلدية يوعدنا يقول لنا الشهر الجاي الصبر حزيد تخرج liste تاع 200، نستناو. ما شغل حنا هكا وماناش راضيين، حنا شغل حنا مفشين، حنا شغل تفششنا بزاف. خير بلادنا ماشي تفششنا، خير الجزائر ما تعلي الرجال هذاك. خير بلادنا هذوك ما تعلي جدودنا وجدودك ما جاتناش بالساهل. حياتنا اكثر منا. يروحوا يشوفوا يوميا الناس راهي الحمد لله توزيع سكنات وناس راهي تستفاد، ولا كاين نقائص الحمد لله. حنا نخدموا على بلادنا. par rapport للمروك حنا خير من المروك بزاف. يقول لك ب 200 سنة هاربين عليك باش. لا في كل بلاد كاين نقائص، بصح العيب العيب وراهو العيب. العيب كي يدخل البراني يحكم فيا في بلادي، انا ما تعايرنيش بالماء، انا الماء عندي ما عنديش، انا العيب عليا كي تلقى براني يحكم فيا. صح ماشي صح طارق؟ ايوا حرام عليك، حقرتيهم، طغيتي عليهم. لا نهضروا الواقع. لا حقرتيهم مريومه طويشيه. لا مريومه شغل جاي ترعد هكذا قال لك حنا هاربين عليكم يا سيدي. خليه اكيد حقرتيهم. انا كنت طلعتني معاه انا بصح انايا طلعش، انا نطلع بنت بلادي معاه دليلو كيما هذا. اقسم بالله ما ونقول لك حاجة. نعرف، شوفي نعرف بنت حومتي يا راجل، نعرفها على بالي انا بلا ما نعرفك، ولكن ما نطلعكش معاه. ما انا عندي مع روحي ما نقدرش نطلع بنت بلادي مع مروكي، طلع واحد وطلع حال. مريومه اختي، مريومه انا في طور الانجاز ورانا نخدموا في بلادنا ورانا عايشين la classe والحمد لله، وكل بلاد فيها نقائص. حنا كي ما تعجبناش حاجة واش نديروا طارق؟ يتبدلوا كاع. حنا ماناش قاعدين تحت الرحمة تحت واحد، حنايا حنا شواكر في بلادنا الحمد يخدموا عندنا رئيس جمهورية ولا يخدم عند الشعب. واحد كيما تاعهم هما اللي كل يوم النساء تاعهم يبكوا ويجروا في الشارع، قال شردنا فلان، هجرنا من دارنا فلان. احنا ما عندناش هذه الحمد لله، حنا في بعضنا نتاكلوا، بصح البراني والله ما يدخل رجلو عندنا. ما كاش كيفاش، ما كاش كيفاش طارق. jamais de la vie. اليوم اختي شوفي بارك الله فيك، ويعني وقدرك عزيز خويا، انا غاضني الحال عليك اللي يرشك بالما نرشوه بالنار. سمعت هذه بلاد الجهاد وبلاد الرجال، ما كاش كيفاش كاع يبوجي قدامنا، وانت راجل زعيم وربي يحفظك وبقاو على خير. الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير مريم. ساعة طلعني طارق، هذه فوا نبقى نغلي عليك. والله ما والله غير نطلعك. الله يحفظك اختي، الله يعطيك السلام الخير. عليكم. شكرا وتحية الجزائر المجد الخلود لشهدائنا الابرار. حفظك الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. شفت سمعت ولا ما سمعتش؟ انا حسيت طغات عليكم، حقرتكم العياشه، غتوني والله غير غتوني. نفهم ولاد بلادي هنا اللي راهم ولاد بلادي ولا بنات بلادي نفهمهم. كي طلع واحد هكا يخرط ويبدا يطرش فينا باش نقول نخليه انا يخرط، parce que على بالنا كاع باللي راهو يخرط، خليه. ولكن كي يلحق الواحد les points طبل له على راسو، خليه. قال لك 200 سنة هاربين علينا، سبحان الله ما شاء الله هاربين علينا، سبحان الله. باش هاربين علينا ما على بال، الله اعلم، الله اعلم، ما على بالناش كيفاش، ما على بالناش. هذه بنت حومتي هذه والله ما نعرفها، طلعت قالت لي انا بنت حومتك، وسمعت سمعت الرنه كيفاش زطرت، هذه يسموها الزطرت. سمعت خو قتلتني على بالك، قالت لك لي رشك بالمخيزون رشوة بالدم ديرك زطرت. الله يحفظك بنت حومتي، الله بنت بلادي، نقول بنت بلادي، ما نقولكش شوي عنصر فيها بنت حومتي، non بنت بلادي، نقول بنت الجزائر هذه. وربي يحفظ بنات بلادنا. ça fait plaisir، ça fait plaisir، ça fait grand plaisir. نشوفوا خوتنا اللي التحقوا بينا الان، نوري لكم واحد الصورة بابا وليدي، نوري لكم واحد الصورة. هذه سمعتوها بنت الجزائر، قالت لك انا الحمد لله متهليه فينا بلادي، ما تدلش بنت البلاد، ما تدلهمش. شوفوا الملك محمد السادس اين يصدر الموسكوتشو. ماشي انا قلت، والله ما انا قلت، هذه الجريدة معروفة، جريدة Le Monde، حتى في ساحل العاج، حتى في الكوت ديفوار، وما تلقتو والو. مشكلة. شوف بابا وليدي، شوف شوف انا كش ما قلت ربي يسهل عليك، ربي يسهل عليك. شوف جريدة Le Monde قالت لكم باللي شوهتونا قدام الجناس. ماشي انا قلت، والله انا ناس ملاح. جريدة Le Monde واش قالت؟ شوهتونا قدام الجناس يا مملكة الكببل. علاه ضلوا تفرخوا وترموا في الدار في ولادكم، ضلوا تفرخوا وترموا في بناتكم. الكوت ديفوار هادو خاوتي، هادو المعاقبين اللي بعتوهم الكوت ديفوار، هادو المعاقبين في المملكة. sinon السلعة الشابة يبعتوها راك تعرف الخليج اوروبا، اما اللي مضروبة بميزابي يبعتوها. يا حليلهم مساكن. علاش تستفزوني؟ علاه تستفزونيش؟ انا ناس ملاح، انا ناس ملاح. شوف البراءة كيفاش تتقاطر بابا وليدي، راك شوف البراءة كيفاش تسيح من وجهي، ما راكش تشوف. انا ناس ملاح، ما تستفزنيش برك، تفزنيش. ادعوا لسيدكم مسكين راهو مريض، ادعوا لسيدكم مسكين. طلعوا معنا الاخ كابران، ادعوا لسيدكم راهو مريض مسكين. كابران هلا خويا، مرحبا بك خويا علي، واش راك؟ لاباس؟ لاباس والله الحمد لله. لا انت كنت لاباس الحمد لله، الحمد لله. راك مع الشباب، انا نديبري برك ونجي. OK دير ال live تاعك. مهني ندوز واحد ال petit message هكذا في الشباب. خذ راحتك بابا وليدي، خذ راحتك. ديرني في الكبير، باش نحط لهم. ايها الشعب البوزبال النبي، شعب البوزبال العظيم. معليش خاوتي، كي يولي يطلعني في الكبيرة نوري لكم المصدر. شوف عندنا واحد القضية خوتي نتناولوها معكم. وشنو هي؟ هي صديق الملك الجديد. عندك كما تعرفوا خوتي اصدقاء الملك ابرزهم ابو زعيطر، ابو بكر ابو زعيطر. الان عندنا صديق جديد. اذا نشوفوا حكاية ابو زعيطر. حكاية ابو زعيطر هذه راهو كاين صديق الملك جديد اسمه تيدي راينر. هذا لاعب جودو، سبحان الله كيفاش يختارهم، دائما يكونوا سمر البشرة، يعني اصدقاء الملك. ميتر جيمز، ابو بكر ابو زعيطر، القائمة طويلة، كلهم عندهم البشرة سمراء. الحاجة المهم اللي نلاحظوها خوتي، الحاجة اللي لاحظناها c'est que la famille ابو زعيطر، الاخوة ابو زعيطر، ملي عرفوا الملك ولاو اصدقائه المقربين، ولات عندهم ثروة طائلة جدا، حتى ولات واحد الجرائد المخزنيه دير مقالات عليهم وتكتب عليهم وتحذر من النفوذ اللي ولاو يكتسبوا فيه. المهم خوتي، هذا واسمو تيدي راينر déclare son projet de nouveau hôtel الداخلة. كيفاش صديق الملك يجي يدير مشروع تاع فندق في الداخلة؟ اذا عطالو الملك، عطالو الارض ودعمه بالدراهم باش يدير اوتيل. هذا لاعب جودو فرنسي فاشل، فرنسي خوتي، عنده اصل كونغولي فرنسي، جا يدير المشروع تاعو في الداخلة. هادي خوتي نقطة استفهام، كيفاش دوكا اصدقاء الملك يجوا يولوا des milliardaires وينفيستيو. كبرنا طارق، كبرنا، نستعرضوا لهم برك المصدر. oui كبرنا هذا المصدر، كبر. شوف ماش تبان، معليش تقدر انت ماجور، تقدر انت باش كيش تصغرها. نقدر، اصبر نصغرها. شوف كيفاش دوك نصغرها، دوك نصغرها خويا، نبدل الوسمو برك، نبدل هذيك l'écran vert، ندير هادي voilà هكذا تصغر. شوفوا خوتي، شوفوا tourisme تيدي راينر déclare forfait pour son projet d'hôtel الداخلة. هذا صديق الملك، هذا remplaçant تاع ابو زعيطر. ابو زعيطر bye bye، دالو بلاصتو، دالو بلاصتو. هذا فرنسي كونغولي، هذا لاعب تاع جودو صديق الملك. كي تقولوا لي واش هنا ماشي مكتوب، تقولوا لي كابران هنا ماشي مكتوب، هنا وشنو؟ انا نحكوا على ال projet ديالو اوتيل في الداخلة. الملك عطالو اوتيل في الداخلة، وهذا دوك تسمعوا به، دوك يولوا يحكوا عليه الجرائد المخزنيه. اسنا نعطيكم المقال الثاني برك باش ما نطولش على خاوتي، دقيقة برك. ريح تسمع جديد، ريح تسمع جديد بابا العزيز. هاوليك هذا هو المقال الثاني. هاوليك تفاصيل دعم الملك محمد السادس للبطل الفرنسي للجودو تيدي راينر لدى امير قطر. او واش كتبوا لك هنا؟ للبطل للجودو يدعم فيه هذا ويدعم فيه تسمى، او يدعم فيه ماليا، يدعم فيه او تحت له اوتيل. وزيد وسمعنا ثاني معلومات خرجت من عندهم، من عند المروك، على انه او حيط له طائره خاصة هي اللي تديه وتجيبه تاع محمد السادس. علاش قلت لكم هذا هو ال remplaçant تاع ابو زعيطر؟ لانه ابو زعيطر نفس الشيء كان مخصص له la jet set، طائره خاصة تديه يتنقل بها وين يحب، من المروك لفرنسا لالمانيا et cetera. هذا تيدي راينر هو ابو زعيطر جديد. هذا ما كان، باش ما نطولش عليكم، خلي طارق الزطرط يعاود يولي الله يعطيك الخير ماجور، مرحبا بك، مرحبا بك، بارك الله فيك طارق، راك تعرف خويا العزيز، راك تعرف على خويا، الله يطلع عليك، مرحبا خويا. OK خويا الغالي، السلام عليكم. صح. هاو جاب لكم ماجور، يعني انسان باشوش، وكيما يقول لك l'amour c'est pas facile، فهمت؟ القلب لحمه يا خو، كل واحد مع من يهوى، فهمتني؟ كل واحد مع من قلبه يماصي. حميد شاسيس ما صا قلبه مع السيد هذا، واش نديروا له حنا؟ عندنا l'amour c'est pas facile، هذا هو هكا يقولوا لها بالفرنسي، الحب ماشي ساهل. L'amour c'est pas facile نفهمو حميد جاسيس. هكذا على اخر الزمانه العياشه يا اخي. قريتوا المقالات هذوما؟ قريتو ولا ما قريتوش؟ ها وترجم لك ماجور بالفرنسي بالعربية ب l'anglais كيما تحب، يهضر كاع اللغات ماجور الله يبارك. ها واش تحبوا؟ واش نزيدوا لكم فوق هذا الشيء؟ واش راح نزيدوا لكم؟ تطلع انايا تسبني ولا تسب الجزائر ولا تسب لا لا اخويا، لا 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 لا، ماشي هكذاك يا، ماشي هكذاك يا الروجي، ماشي هكذاك كيما يقولوا خاوتنا القبائل، ماشي هكذا. غالب لا غالب، قلب لحمه يا دينا. مرحبا. Hey man, how are you? ما نعرفش نهضر l'anglais، ما نعرفش نهضر l'anglais خويا، لا لا ما نعرفش، انا عربية الفلاحي هنا بالفلاحي خويا، بالفلاحي اروح لي هنا بالفلاحي خويا، عندك الفلاحي تقسح بها ارواح، مرحبا بك خويا. الفلاحي ولا قبيح ارواح، ارواح الشطحه في البطحه انا وياك، الغبار نوضوه لهنا. والبقاء للاقوى، تعرفها البقاء للاقوى، البقاء للاقوى. عشاق الجماهير، تفكرت عشاق الجماهير. داك حاب غدوه ندير لكم بوندانا ونلبس كاسكيطه وكحلينيه، عقلية عشاق الجماهير تعرفوا، محبوب الجماهير. غدوه تشوف، غدوه تشوف، غدوه كحلينيه وبوندانا وكاسكيطه نشقلبها اللور وما يسلك غير العمر لهنا. هنا ما كاش اللي يسلك كاع، ما كاش. شحال الساعة؟ 10 يدور طل وننطلقوا. غدوة تشوفوا كيفاش نكحل عيني ما يسلك غير طول العمر. غدوة نحبو نتنزهو حنا برك، نحبو نستبنشقو، نحبو نحو على ضيقة الخاطر على حبابنا وعلى ناسنا وعلى أنت تمرر مغالطات بابا وليدي. غدوة تشوف غدوة وشنو عقلية معشوق الجماهير، تعرفوه ولا ما غدوة تشوف نكحل عيني ونلبس كاسكيطة ونوري لك le banditisme تاع 94. غدوة تشوف، غدوة تشوف معشوق الجماهير. عرفتوه السيد هذا؟ ما عرفتوش، ما تعرفوش خير، ما تعرفوش خير. انا نروح نطلق روحي ولا ارتعبتيها. مشيت اليوم شوية الشبيبة، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا تنزهتوا شوية. كاين شبيبة تفتح، كاين مدارة، كاين زكاري، كاين بزاف الناس تفتح دوكا les lives. روحوا استنشقوا شوية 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 يا اخي، تنزهتوا نحيتوا شوية ضيقه الخاطر. هذاك هو الصح، هذاك هو الصح خوتي. نتلاقاو ان شاء الله غدوه ان شاء الله، وفي بث اخر كما يقولوا البنديروشيه بثوث لهنا، فهمت؟ روحوا هذيك هي لا جولة لا والو. غدوه ان شاء الله.